عيون وادي أم الربيع، حيث الطبيعة تقف بشموخ تسبح بحمد من أبدع هذا الجمال. قرى تحتفي بعبق الأطلس وبشجون تاماويت، تلك المواويل الحزينة التي تروي الكثير مما ينخر جسد الأهالي من آلام وآمال مؤجلة. أحيانا أمضي دون أن ألتفت، أولي ظهري للمدينة بحثا عن قصص أخرى وملامح أخرى. هنا بالأطلس المتوسط المغربي، حيث القرى دون رجال، التقيت نسوة منسيات، فاطمة وعذاب يومي من أجل صغارها، حفيظة وفاطمة وألم غياب الزوج، عائشة وسعيدة والبحث عن الخلاص. أما الخالة فاطمة فغصة في الحلق وجرح في القلب. هنا يجاور الفرح الحزن. فاطمة تتحدث الأمازيغية لكنها تفهم الدارجة المغربية. أم لثلاثة صبيان، مراد، سعيد وإبراهيم. كيني ورخ تسرخ مزيخ سكنخ كتت مربيع سوخ خديت الدار ثلاث سنين تخدم خلي يخدموا رجاز معاوننا نكشونا الدار. خصي فلاخا درتي مزيان، خصي فلاخا تقن مزيان، خصها تقان مزيان. نكني غير نخشى إذا تفجاح لا رمال لا تيني غير نخدم غير استغلال النخ. تتكرخ مع 6 الصباح، خصها تسجد 7 الطواجن، الحموخ 7 درب جمل، بدات السوخي حراسن، هذه نفطاخ برمخ ارتعجان خاغروم، هذا فطاخه تيمدن خصها تسلم خاغروم. هذا وري هذا يري شوي ورقازين ولا يتعاون شوي، هذا وري جي ركاك تغابر الفراس ردي عايد وصافي. غاست دارتهم غالين واق مسكنخ تتمنى خالك خشنا الدار تي فلاخين وتافين، هذا تافين سكا. يجوخو بزاف نكني جاو غير نخيجيني، خصان ان نخدم، خص هذا فين فلاخ هذا عيشين. خص انسايا ورو ديك سدار خدان داتيني صافي نخدم غا الصيف نمشتو صافي نتغيما كتي دارنا خاص دوني الكاز نهار برا ادون غا ترجعو خدنا تخدمنا. هنا على وادي أم الربيع شبه مقاهي بسيطة يقصدها السياح والعابرين. في هذا المكان تشتغل فاطمة موسم الربيع والصيف من أجل حفنة دراهم. يلزمك الكثير من الصبر والقوة والشجاعة والقناعة لتشتغل في هذا المكان. وفاطمة شبيهة بالنحلة الشغالة، لا تشتكي ولا تتذمر، همها الوحيد صغارها. الكني ورجين في غنقيم نضول غن ديما نتغيم راسك تمازيرت النخ وغنسدو غنسرا ندو غير سفران ندو غير شا صافي ديما ورو غنخرج عطرة لا تيني وغنتفهم ما سميان فا غندو نضول. نكني غادا نتسمعي ميدن تيني نسايا زيل نسايا زيل نكني وغنسدو غير. هؤلاء النسوة لم تتنيهن قسوة الجغرافيا ولا شح الزمن عن أن يظلن شامخات بطيبتهن وكرمهن وصبرهن وبترحيبهن بكل غريب أو عابر سبيل أو متطفلة مثلي تتلصص على حياتهن بعيون الكاميرا. هنا لا زال الأخ يفكر في أخيه، لا زالت الروابط قوية بين أفراد الأسر، لا زال الناس يلقون التحية وينتظرون الجواب. هنا تتعلم الصبر والتأني ومعنى الإيثار والعطاء، فلا تمضي لحظة دون أن نلتف أنا وفريق العمل حول طاولة طعام، نشرب الشاي ونقتسم الرغائف بعسل النحل الصافي، رغائف فاطمة بطعم المحبة والمودة والترحاب. هنا قيمة الناس تقاس بما يعطون وليس بما يملكون. خص ضروري خمور جين غير الفلوس خصها النهار دريخ كل يجيو ركازينو اتناوي قرصو قادة ندخي فلاخينو ما غاشين يسور غير يسورو في خماية نرضر ديت غير ما ديكي فلاخينو السوق نوجر ورسوي خن كذا سنتقضو ما غاتشين ضروري هذا سنقل عيدي فلاخ النخ حرق العيد دا طلحة بن ميد نخورشي دا غرسني عيود نسان نكني وغير نخيجي مس غاثيدنا ديت غير ما ديكي الحال يسور نقل عيدي فلاخنا ضروري يبطن قرعي خصها تنقي فلاخينو واخا ولو قنيك خص غاسا دقي فلاخينو ودرسين مزيان. الحزن بلا لون ولا وطن، وهؤلاء الأمهات والجدات تحملن عبء الزمن. أتطلع بصمت لعيونهن التي تروي الكثير. فاجأتني قصة عائشة وسعيدة، طفولتهما سلبت بزواج مبكر. أنا وسعيدة ملي كنا صغار كنا تنغنيو، تنمشيو نحطبو ونسكيو، يعني ما كاين ما يدار من غير الغنى، بحيث ما كاين فين تمشي هنايا شي حاجة فين تلها ولا نديرو شي صنعه ولا شي حاجة من غير الغنى والو. مثلا انا وسعيدة تزوجنا على 16 عام، ولكن داك الزواج يعني ما مقتنعينش به، مازال بغينا نغنيو ونخرجو، بغينا نلعبو طبيعة. كاينه صعوبات كثيرة في الزواج. تزوجنا صغار وتحملنا واحد المسؤولية اللي هي كبيرة علينا، مازال ما كنعرفوش شنو هو الزواج، يعني مازال ما وصلناش لذاك الرشد ديال الزواج باش نعرفوا شنو هي المسؤولية وشنو الراجل والام ديالو وهذا. ما كيعرفوش باننا حنا راه مازالين صغار، مازال ما قادينش على ديك المسؤولية وهذا. مثلا بحالي انا تزوجت ومازال ما شبعتش من الدنيا، مازال باغا نلعب. انا وصلت عندهم تما وكنلعب وكيقول لي علاش كتلعبي علاش هذا، حيت يعني مشيت مازال صغيرة. كنا تنقراو ولكن كنا تنضربوا مسافة بزاف باش نوصلوا للمدرسة. فاش كنوصلوا الساته ما كنقدروش نزيدوا حيت ما عندناش ال collège هنايا. الطفل البدوي كيكون فرق كبير بينه وبين الطفل اللي كيقرا في المدينة. فاش كيمشي collège يقرا كيلقى صعوبات كثيرة، يعني ما قراش هنا مزيان، ما كيعرفش شنو هي القراية. صافي كنخرجوا يعني ما عندنا حتى حل، شنو غنديروا؟ كنتزوجوا مازالين صغار، كنرجعوا لديورنا عاوتاني. فاش كنوصلوا لذاك الزواج كنلقاو عاوتاني واحد العالم اخر، ما كنقدروش نكملوا، ما كيعاملوناش مزيان حيت خصهم يعاملونا مزيان. 16 عام زوجنا على 16، ما يمكنش نبقاو بواحد التعامل ماشي حتى لتما. مواتنا تا هما عانوا معاناة كبيرة وضحاو من اجلنا باش يكبرونا ويقريونا، وعانوا بزاف من المشاكل ديال الفقر، حيت الفقر راه قضى بزاف على هاد المناطق هادو. يعني هاد الواد هو مصدر العيش ديال هاد البلاد هذا، يعني خاصو شوية ديال الاصلاحات. فالرجال كيضطروا باش انهم يخرجوا من البلاد يمشيو لبلاصه اخرى يخدموا فيها، وكتبقى المراة هي اللي كتهز داك الحمل كامل. يعني كتلقاي البنت يعني تزوجات على 13 عام ولا 14 ووالده 3 الدراري ولا 4، كتلقاي عندها يلاه 19 عام، تشوفيها تقولي عندها 50 عام، حيت داك يعني داك الصحة ديالها وداك الجمال ديالها وداك الشيء كيمشي. مثلا احيدوس والغناء جزء من المنطقة، يعني داك الغناء كنلقاو فيه الحرية ديالنا. مثلا بعض المرات فاش كنغني كنشوف العيالات كيبكيو حيت هما فاهمين اش كنقول. كنغني على الامهات، كنغني على المنطقة، كنغني على الطبيعة، كنغني على الحزن. غنعطيك واحد شوية من الموال ديالي. هاد الموال بحال الا غنيت فيه داكشي اللي تيوقع للعيالات ديال المنطقة، بحال لا طاحوا في واحد البير ما كاين لا ضو لا ما لا والو، بحال هادشي. بضيخ كوانو ما يدي السلاين ربي سدام غير فيا سيدام تافوكت، ما كاين لا ضو لا ما لا الماكلة لا والو، بحال حابسينا في واحد البلاصة ما حتى واحد ما شافنا فيها. مثلا تامر الطلاق كنلقاو مشاكل، يعني ما كيحترموكش الناس، كيكون شوية الاحراج بالنسبة للمجتمع ديالنا، ما كيبقاش يحترمو، كيكون استغلال، كيكون مشاكل بزاف في هذا الطلاق. حنا عندنا طلاق عيب في البلاد، ولكن الا كتب صافي كنطلقوا وكيديو واحد النظرة خايبة من مور داكشي، ما كيديوش عليك راه باقا صغيرة ولا مازال ما عارفه والو، ولا كيديو واحد النظرة خايبة. خصها تزوج وتبقى، واخا ما ديرش l'acte، واخا تولد الدراري، غير خصها تبقى عند راجلها وصافي، واخا ما ديرش القوانين ديالها. ولكن حنا فكرنا باش نزيدو القدام، واخا طلقنا نزيدو نقراو نكملو المواهب ديالنا، نبداو من جديد ان شاء الله، ما نديوش على نظره ديال الناس. أنا سميتي فاطمة، مجوجة في تقليت، وراجلي ما كيكونش، مرة كيمشي، الا رجع عنده غير شي خدمة ديال الخدمة ديالته ديال الحيدوس، الا مشى كيمشي عاوتاني كيخدم صافي، وانا عاوتاني مقابله البنات ومقابله الدار صافي. الا مشى هو راه مشى خلانا صافي، وجالسين حنا بوحدنا انا وثلاثة البنات، عندي خديجة وعندي فرح وكريمه. هنا يتردد كثيرا اسم فاطمة أو فاطمة الزهراء تيمنا بابنة المصطفى صلى الله عليه وسلم، فأم الصبيان الثلاث فاطمة، وأم البنات الثلاث فاطمة، وابنة حفيظة فاطمة الزهراء، وأكبرهن الخالة فاطمة. سير ديثن فريثن الزعفر أنا غاسنيو أنا يبغى كده مع راسي كده الصوت الصباح سيدي كده وسا اللي كنوضو مع 6 انا وحفيظه، كنوضو كنعجنو الخبز وكنوضو البنات وكنصيفطوهم للقرايه، وحده كتمشط لهم وحده كتبدل لهم حتى كنصيفطوهم. فاش كنصيفطوهم عاوتاني انا ماشية للبقره، هي جالسة في الدار، تنرجع حنا غسلنا القمح، حنا نشرناه، حنا درنا عاوتاني الغدا صافي. فاش كنديروا الغدا عاوتاني هاد الدراري رجعوا صافي، انا كنشرب البقرة، انا من البقرة كنرجع عاوتاني صافي. العشية هي خرجت نسرحها صافي، ما كنجلسش كاع نهائيا. تقولي الكلاس والو، الكلاس نهائيا، غير جري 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 حتى العشية صافي، حتى كنسدوهم في الليل عاد ما كنلقاوش فين غنجري. حفيظة وفاطمة تقتسمان معا البيت والهم ورحلة الحياة هنا بدوار تقليت بأعماق الأطلس. تفاهم وتواطؤ واتحاد لقهر الزمن وساعات الانتظار الطويلة. أنا سميتي حفيظة، جاية من المنطقة ديال تنغير، قريت مثلا quatrième مع مالين الدار ومشاو لأكادير، وتماك تعارفت مع الراجل ديالي جندي، وجينا للمنطقة ديال تقليد. المهم كيمشي هو الصحراء كيخدم تمايا، وساكنه انا عند لوسي اللي هو خو، وعندي بنيه فاطمة الزهراء عندها عام و3 شهور. تلاقينا في اكادير، المهم تعرفنا مزيان وجينا لهنايا وتزوجنا. المهم اللي ما عولاش زعما على هاد المعيشة هادي اللي غادي يخليني 4 شهور، انا جاتني صعيبة، حيت انا عازة مسؤولية ديال الراجل والمراة في نفس الوقت. المهم الخدمة ديال العيالات هنا مكرفسه بزاف، كتنوضي بكري، كتحلبي، تقابلي البقر، طيبي الخبز، بزاف ديال الحوايج. المهم في الدار كتكون مسؤولية كبيرة بزاف المراة اللي ما كيكونش الراجل. المهم هنا في المنطقة بزاف شحال من وحده كتهز مسؤولية كبيرة، ما كايناش خدمة هنايا بزاف، كيمشيو كيسافروا على برا، كتبقى المراة ديما هازه الحمل ملي كتمرض البنت ومع المدرسة وتديها للسبيطار وتداويها وترجع عاود للدار وفيها تماره وديها القراية، يعني بزاف ديال الحوايج. بالنسبة لراجلي كيمشي كيجلس 4 شهور، اللي كيرجع يلاه كيجلس ديك 25 يوم دغيا كدوز. المهم بحال شي كيجي بحال الا جا شي ضيف مازال ما كنولفو عليه وكيرجع عاوتاني كيدوز المدة عاد كيرجع، زعما يلاه كنولف عليه ديك 25 يوم دغيا كدوز، ما كتكفاش البنت تولف باها المهم تحس بيه ويحس بيها بزاف ديال الحوايج. زعما قاصحة العيالات الا ما كاينش راجلهم حداهم ماشي هذيك هي المعيشة ديال الزوجية، زعما فيها مشكل. هؤلاء النسوة طلباتهن بسيطة وإن بدت مستحيلة: مدرسة قريبة للأطفال، مستوصف للأهالي، وصنبور ماء، ومشاريع سياحية تنعش المنطقة وتقيهن وأزواجهن عذاب الفراق والرحيل. هؤلاء النسوة لا شأن لهن بالانتخابات ولا الثورات ولا الأزمات، أزمتهن يومية دائمة، حياتهن انتظار يومي لزوج غائب حاضر دوما وأبدا. هنا الخبز أولا، نساء تكدحن خارج الزمن من أجل كسرة خبز لهن ولصغارهن. قدرهن الحزن ليسعد صغارهن، وحياتهن معاناة مستمرة غير منصفة، وضريبة يفرضها حاضر قاس جعلهن وحيدات دون سند الأزواج. بالنسبة للبنت ما كتعرفش مع باها بزاف، كيجي يلاه داك الشهر كتولف واحد شوية كيمشي 4 شهور، يعني ما كتعقلش عليه. بالنسبة للعبها كتعيط ليه با في بلاصة با، ماشي زعما ما كتعرفوش حتى هو ما عايش معاها. يلاه دابا شهرين هادي باش جاو تا ولفها شوية، بدات كتلعب معاه وكتحكي معاه حتى بغات تولفو شوية ورجع. المهم شي شهرين دابا هادي ما شافتوش، حتى ولات دابا كتقول الناس اخرين ابا بابا، كتعيط ليهم بابا. وانا خلاص ما كيعجبنيش داكشي، نشوفها كتعيط واحد فربا ماشي بحال الا كتعيط لباني. المهم كنتمناو ما يطولش هادشي بزاف، وشي نهار يجيو يسكن حدايا ونولدي شي ولاد اخرين ونربيهم ونقريهم، المهم يكون حداهم ويونسهم ويلعبوا معاه، ما يحسوا به بحال الا باهم نيت حداهم. داكشي اللي كنتمنى، داكشي كنتمنى في حياتي. ضروري كاينه تماره حيت ما كيكونش الراجل، كون كيكون الراجل حداك راه كتقول يا ودي راه هاز المسؤولية عليك، وين ما كاينش ها هو ماشي عاوتاني هو يصيفطنا داكشي باش نعيشو، كون ما داكشي باش نعيشو راه ما كانش باش نتحركو. ضروري البنات باغيين يلبسوا، باغيين يقراو. كم أحببت خديجة، جميلة وذكية وحنون، تشبه كل الصغار في شغبها ولعبها وأسئلتها الكثيرة. أتمنى أن تستمر في ترديد أناشيد الطفولة، وألا تمنع من رسم صورة لحياتها الآتية. أحترم هؤلاء النسوة، أحترم صبرهن وعزتهن، أحترم كدهن وآلامهن، تعبهن ونضالهن. هو ذا النضال الحقيقي على هامش الوطن، على حافة الحياة. حينما أتأمل عيون هؤلاء الصغيرات أتساءل ما هي يا ترى أحلامهن؟ ربما يرغبن في أن يصبحن طبيبات أو معلمات، مهندسات أو ممثلات. أتمنى أن لا يغتصب حقهن في الحلم وفي تحقيق الحلم، وأن تطوى هذه المسافات الطوال التي تفصل أقدامهن الفتية عن قاعات الدرس البعيدة. أتمنى ألا تعشن في جلاليب أمهاتهن حزينات منهكات ووحيدات. راه ما كرهتيش دابا الراجل يكون حداك، ولكن والو ما الظروف ما خلاتوش حداك. كون خلاتو حداك راه ما كرهتيش يجلس حداك، يعاونك الدراري ويعاون لك كلشي. راه فاش كيكون راه كيهز منك حمله راه ثقيل، ولكن الا ما كيكونش راه انت اللي كتهزي، ضروري تهزي داك الحمل الثقيل. كي غديري ليه؟ ايوا انت كتشوفي وصافي، راه شتي كلشي بعينك قبيله. غسلت انت مرارين تعايد وصافي. يلا كنبداو من فرح سعر، كنبداو من فرح انت، عاوتاني من فرح انت كتدا. يلا. قلت لك هاد القضية راه كاينه هنا في هاد البلاصة بزاف، حيت ما كاينينش لا شي لوزينات لا شي معمل، لا هاد البلاصة كاع ما كاين حتى شي بلاصة كاع فاش يخدموا نهائيا والو. الا ما مشاش الراجل يهز الصاك يمشي يخدم راه ما كايناش فين تعيش. صافي هادشي صافي، كل واحد راه كيمشي كيخدم حتى كنخلي مرتو عاوتاني مع الولاد مع هادشي. صافي كتقابل هي هادشي، كتقابل هي الولاد ديالها وكتقابل، ما كرهاتش اودي تمشي تهز الصاك حتى هي وتمشي معاه، ولكن كي غدير ما كرهناش. راه كنحلم ان شاء الله الله يطول لي عمري حتى نوصلهم لبلاصتهم. هادشي الا ديال القراية، الا حل لهم الله العقل ديال القراية الله يسخر ليهم يمشيو يقراو، الا ما قراوش الله يجيب لهم الرزق ديالهم. هادشي اللي كنقول نشوفهم حتى هما في خدمتهم بحال هكا اللي كنت، الله يسخر لهم. ما كرهناش يكونوا الرجال حداهم، الا كاينين الرجال حداهم ولا كاينه شي خدمة ويديوهم راه ما كرهناش، ولكن والو كي غديري الا عاوتاني ما كاينينش خلاوهم غير هما بوحدهم ولا غيتكلفوا بحال هكا اللي تكلفت بهم ثاني. يعني لا تقرا. علاش تقلقتي تخرجي الحساب؟ ها؟ معناها ضروري تقلق حساب كيف فهم كي الحسين وخرجي فاطمة الزهراء فين خايفة اللي تنخ اللي تنخايفة نسيت 8 دي تيباس كاين لي دي دوبا انا 8 لا عما انا من لا بابا. ياك ناس عيد خذ عمينو. ايه ان شاء الله ناس هادي دياغ بيه بي هادي دي كلشي عمينو صافي. كاك خاصي اللي قاقه هانيني عاد. حفيظة حزينة، في عينها دمعة مكابرة ترفض الخضوع، حزينة لعدم مجيء زوجها لقضاء العيد. لا عيد دون لمة العائلة، لا عيد في غياب الزوج. بخير، لاباس عليكم؟ تهنا هاديك الحال، خلي لاباس غير تهنا لاباس شوية بخير باش تهنا امي. قرات تقرا شو يا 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 قرات حيت حيت ماني فرح ماني ايوا تمزرة لاباس لا دخل يا يا تمزرة تمزرة يا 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 زوينة زوينة امي امي السلام عليكم. السلام. السلام. لاباس. ودي كاع الحال. لاباس شوي. تهنا. ودي كاع الحال. او تو تو خسينا هذا مزيان هذا مزيان هذا مزيان. يح يح يح. يا تهنا. ودي كاع الحال. لاباس شوي. مالكم. غدا نسني تهنا شوي. مالكم. عاد عبد الله لبيته، وعادت الفرحة والبسمة لوجه فاطمة وبناتها. ملي ما تكونش عندي الخدمة أنا في المنطقة تنمشي تنخدم ديك شهرين ولا 3 شهور تنخوي باش نجي، ما يمكنش نجلس نتسنى من وقت الزيتون تا يوصل الزيتون عاد نخدم. ما راه ماشي عيب، بنادم اللي كيهاجر كيكون عنده المعاناة بحالو بحال المراة الا خلاها موراه. يعني الراجل ملي كيهاجر كيمشي كيخدم، ملي كيخدم كيخرج كيطيب راسو ويصبن راسو واش غادي يدير؟ والسيد كيخدم، وملي كيمشي كينوض الصباح كيمشي للخدمة، كيرجع كيدير ما يتغدى، عاوتاني يرجع للخدمة، العشية عاوتاني خصو يوجد العشاء، وديما ديما مشغول. الحمد لله راه قادين بالمسؤولية، نهاجروا ونجيو ونخدموا ونضربوا تماره. كاينه الخدمة هنا نجيو ونخدموا، ما كايناش الخدمة راه كنمشيو كنقلبوا على الخدمة بحالنا بحال يا يوهنس. ولكن زعما فاش تنفكر انا كنفكر في هذا الجيل اللي جاي ما خصوش حتى هو يبقى في هذه المعاناة. هنا كل منطقة تنمي المنطقة ديالها، كل منطقة خصها يكون عندها واحد المشاريع اللي هي اللي غادي تخدم ولاد المنطقة ويستافدوا منها، ويكون واحد نسيق بين الناس والمسؤولين وجمعيات وتعاونيات. كاين ما يدار الحمد لله. بنادم اللي كيمشي يهاجر راه كيهاجر هو ديما دائما تيفكر في وليداتو، ديما محشوم. الولد دابا الصغير ملي كيكون صغير تيكون عزيز، تيكون حنين. ملي كتمشي ديك 3 ايام ولا 4 ايام ديما راه كتفكروا، يعني ديما ديك 3 ايام 4 ايام ديك حتى الشهر يلاه كتنقش، يلاه كتكون مع الخدمة ديالك. تنشكر الجنود ديالنا اللي كاينين في الصحراء المغربية، تنشكرهم بزاف حيت هما ديما مساكن، ديما تا هما عندهم هاد الحس. تيمشي السيد 4 شهور 5 شهور عاد تيجي لوليداتو. وكنشكر الاخ ديالي الحسين اللي هو تا هو راه في الجنود، تنشكرو بزاف، وضع فيا الثقة، خلا مرتو عندي وليداتو كيما شفتو. البنت ديالو كتعيط لي انا با، يعني كاين واحد انا كنحس ملي كتعيط لي انا با كنحس بديك كنحس بديك المسؤولية اللي كاينه عليا. راه كما كيقولوا المعزه ديال البنت ماشي بحال ديال الولد. المعزه ديال البنت راه كتدخل شوية، كتجي ملي كندخل للدار كيجي وكيجلسوا عندي، شي تينقز فوق الظهر، شي تيبوسني، شي تيضحك معايا ابا، شي تيقول لي شنو جبتي لنا، شنو شريتي لنا، شنو درتي لنا. مع مول الفنا ملي كنخرج ضروري خصني نجيب لهم شي حاجة باش كنفرحهم. يا ناري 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 ناري. الامنية ديالي البنات ديالي ولا بنات خويا ولا بنات المنطقة كنبغيو يتنماو ويكبروا في واحد الجو اللي هو عائلي، جو اخوي، يتعلموا يقراو. كاين الوسائل الحمد لله دابا اللي بنادم خصو يقرا باش يوصل. تيفارت أعسكري، هكذا يسمى هذا الشعر الموزون لجندي مجهول أنشده سبعينيات القرن الماضي، وكان ممنوعا من التداول. وكوك ذا يلي غير ذا ذا ثنيتسال لي غاك قلب غي وانز غي ديغ كيويد يقيم وين وذانا وبليد يحضو صورة. أنا زدت هنا وتزوجت هنا ولدت هنا وجلست أنا في هذه المنطقة هذه كيقولوها عين مربيع. وراجلي تزوج دابا، تزوجت معاه دابا مازال صغير، دابا 17 عام، خلى ليا الدري الصغير ما عقلش عليه. دابا منين مات راجلي دابا كنبقى كنخمم باش غنهز على ولادي، واش غنجيب عليهم، واش ياكلوا، واش يشربوا. وبقيت كنخمم وشراوط عليا والدري كنهزها في داري وهو ولد عمي نيت ولد البلاد. بقيت كنخمم ما عنده لا بلاد، ما عنده لا الكسيبه، ما عنده لا بقرة، لا حتى شي حاجة ما عنده، كيخدم عليهم بكتافو كيصبر ما داكشي. وبقى في عمر ما قال لي شي عار باش يبقى الكلمة ديالو باش نعقل عليه. دابا قال لي شي عار في الدنيا ديالو، حتى انا ما عمر ما شرت معاه شي حاجة خايبة. هو عزيز عليا حتى انا عزيزه عليه، ترى اللي مات. ودابا بقى فيا ماشي زعما نسيت راجلي، ماشي زعما شي حاجة كتبقى. دابا منين كنفكر كيبقى قدامي. كنشوف التصاور ديالو والدري من النهار اللي شاف قال لك اش با هذا، قلت له باك هذا ولدي. قال لك انا ما عقلتش على با. وهذوك الاخرين بقاو كيبكيو معايا كيقول لك امي غير اسكتي، هذاك الشيء انا نشوف هذاك الشيء اللي قسم الله. ما لا يقال يستشعر فقط، فلا لغة تترجمه، ولا حروف ترسمه، ولا كلمات تحمله، ولا شفاه تنطق به. ومشيت خدمت عليهم في الغابة، ومشيت حطبت عليهم وبعت العواد عليهم، وخدمت دابا درت المشج على العيالات والصوفه، وصبنت على العيالات، ودرت الثمر على العيالات، كلشي اللي عنده شي حاجة مشيت خدمت عليهم باش نجبرهم الطف ديال الخبز والقرب ديال السكر. هذا الشيء دابا اللي عندنا في هاد الاطلس في العيون، هذا الشيء فاش كيعيشوا ولادي. كنخدموا في الصيف شهر 8 شهر 7 كنجيبوا هذاك الشيء كنجري عليهم في البرد. وحنا دابا انت شتي دابا المعيشوه ديالنا ما فينا ما عندنا باش نعيشوا، دابا عندنا غير الشجر والحجر، ما لقينا ما باش نخدموا باش نصاوبوا هذاك الشيء. ها انت شتي دابا الدار عندي كي داير، شتي الحالة ديال الدراري ديالي، انت شتي المعيشوه ديالي بحال الا عشت في الغابة. سبحان الله العظيم، ما عندنا لا بلا، ما عندنا لا الحسيبه، ما عندنا لا الفلاحة. اللي خدم في شي في كتافو كياكل. الدراري كاع مفروقين دابا على بلاد، كل واحد فين مشى باش يخدم باش يجيب شي حاجة لولادو، باش يجيب الخنشه ديال الطحين، القرب ديال السكر والخضره. زيو الحمل ديال كلشي، زيو الحمل ديال المصروف، كيتسوقوا كيخدموا دابا، كيخدموا في السوق، كيطلعوا للغابه، كيحطبوا، كيبيعوا العواد باش يجيبوا دابا لولادهم باش يعيشوا. كلشي الخدمة ديال الرجال كيهزوها العيالات. يا بسم الله تيسي الله، يا بسم الله ربي. حاجة ودي أزهول أهو دا ورنج في راسك واسالي الشيض نداوالو. ايوا ها مكتوب ردا كشم المشتوت كشم واسادي يادري وتفرج. يا ناس من حمود عافي وما ذا القزع غير يجان ايوا يفرخ والو. يا مرنو فيما خي السفغني ويا مالي فاز ديك وين دا خي السفغ دا ربي شان رزقا خي السفغني ثمانية. ظننت أن قلب الخالة فاطمة قد تصلب مع الزمن، لكنني فوجئت بامرأة مليئة بالحياة ككل نساء الأطلس. الحياة هنا سعادة وشقاء، دمع وبسمات. وغدا حفل ختان نبي الحفيد الخالة فاطمة، غدا موعد مع الفرح وجولة لدعوة الأهل والجيران والأحباب. صباح الخير، ايش تنقر مشى؟ والله شوي شاخ قرط شاخ شوي ما ودي قال الحال صحام شوي نقول مشى. إنه نبيل حفيد الخالة فاطمة، وحفل الختان يبدأ باكرا وبطقوس استثنائية: حناء في اليد، زغاريد، أهازيج، وأحيدوس، الفن الرسمي للأطلس المتوسط المغربي. الكل هنا يفرح ويرقص ويساعد ويشتغل، فلا حزن اليوم، الفرحة من حق الجميع. هنا لا متنفس للنسوة سوى الأعراس والأفراح والأعياد، فأيامهن تشبه بعضها، محكومات بمزاج الليالي الباردة وقسوة الزمن وغياب الأزواج. يصارعن كي تظل السعادة تنبض بداخلهن، يتشبتن بالأمل في صراع للبقاء. الكل يرقص أحيدوس، شيوخا وكبارا وصغارا، إيقاعات لا يقاومها الجسد ولا الروح، تشي بأن حضارات وأعراق مرت من هنا. تساءلت للحظة إن كانت نساء أم الربيع يتذكرن الفرح أم أنهن فقدن القدرة على الابتسام، وجاء الجواب حفلا راقصا اهتزت له جنبات الوادي. هنا النسوة لا علم لهن باليوم الوطني ولا العالمي للمرأة، نساء مناضلات كادحات شامخات شموخ جبال الأطلس، تستقبلنك ببسمة كبيرة وألفة لا توصف، تقتسمن معك كل ما تملكن، الأرض والزاد القليل والدفء الكثير. نساء لا تعرفن الراحة ولا العطلة ولا نهاية الأسبوع، نساء يعيشن انتظارا يوميا لأزواج رحلوا مضطرين بحثا عن الخلاص، بحثا عن الحياة. كاين منطقة نشروح غرخ الشقة بزاف، والغرخ لما غنخدم تنتمنى في الاخر واش تكرينا في الاخر هذا سندي ربي شنو رزاق، هذا سندي ربي شنو رزاق. بل هذيك نخيس مقرا ربي بالحالة نخ حاطنا حاط الله مع ولادنا. دي في الاخر نخ جا نتمنى ديك نخيس مقر سيدي ربي دي في الاخر نخ هذا سندي ربي شنو رزق. يا اختي الله اكبر الله أكبر، شهدنا إلى الله محمد رسول الله، شهدنا إلى الله محمد رسول الله، شهدنا إلى الله محمد رسول الله، الله أكبر رسول الله عليه السلام. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول.